السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم عندنا هاي جيب جراند شيروكي 2011. طبعا السيارة قبل جنطتها ميكانيكيه، حاليا بفضل رب العالمين حولناها الى كهربائيه، حاليا دبل كهربائي، كذلك دقمه بلاديه على نفس الموقع ونفس اللون مال السياره. هاي حاليا شوفوا الاغلاق مالتها، وايضا بالريموت اذا تلاحظون حاليا راح تفتح، وهذا الاغلاق، كذلك الحساس اذا تلاحظون عمله، رجعت فتحت السيارة في حال وجود عائق. وايضا ما ننسى البراكيت الداخلي اذا تلاحظون حاليا هذا التحكم مالته، هاي الجنطة فتحت وهذا الاغلاق. تحياتي.